يدخلونك بيه ويسدونه ويشعلون نار بطيئه، ما يشعلون نار قبل يحرقونك، ويخلون شنو؟ مكانين بيه، يعني المكان الاول اللي تدخل من عنده والمكان الثاني اللي يطلع صوتك، وشنو يكون قدام العالم حتى الناس تتونس على اوجاعك. ما اعرف شو احكي، بس المفروض يعني ذولا لو اكفهم اموتهم. يعني شوف هاي الصورة اللي فوق، اربع اشخاص جاي يسحبون شخص من ايدينا ومن رجلينا، راح يظلون يسحبون بيه يسحبون بيه يسحبون بيه لحد ما يتقسم اربع وصل. يعني ما اعرف شو احكي. المهم، اللي ما يعرفني، انا بمريومة اقدم اشعار، معلومات بسيطه، شغلات يعني اسمعها واجي انقلها لكم، اخاف ما سامعين. فاذا عجبكم هذا الفيديو وصلوا الف like حتى ننزل جزء ثاني، لان احنا تاركين القناة نفس ما تعرفون اكثر من سنتين، فما عندنا شيء. خلينا نرجع ننشر ونتونس وياكم. اكتبوا لي بالتعاليق شنو اكثر اداه لعبت نفسكم منها او تاثرتوا بها. مع السلامه، نشوفكم بالجزء الثاني.